وصلنا دابا للسؤال باء. مثلا باء، انشئ المستقيم دلتا والمنحنى سي في نفس المعلم او اي جي. اذا هذا السؤال بزاف ديال التلاميذ، يعني الاغلبيه ديال التلاميذ يعني كيلقاو فيه بزاف ديال الصعوبات وما كيجاوبوش عليه في الامتحانات. اذا هنا انا باش ترسموا منحنى ديال الاف خصكم تكونوا يعني فهمتوا دوك الاسئله ديال التمارين كلهم اللي جاوبتوا عليهم، ودوك التأويلات كاع التسيير غتستعملوهم في الانشاء. يلا تبعوا معايا دابا مزيان خطوه بخطوه باش نرسموا منحنى ديال الاف. اذا اول حاجه غنحتاجوها في المجموعه في المنحنى ديال الاف هو جدول التغيرات. ضروري جدول التغيرات. يعني كنا ديجا يعني رسمنا جدول التغيرات في واحد السؤال، هو عاود رسمته هنا. عندنا المستقيم ديال طا، حيت غنرسمو المستقيم ديال طا والمنحنى سي في نفس المعلم. نبداو بعدا بالمستقيم ديال طا اللي ساهل. هذا المستقيم ديال طا المعادله ديالو y يساوي اكس، y يساوي اكس هو الموصف الاولي للمعلم، يعني اسهل مستقيم باش يمكن نرسموه، اسهل مستقيم في الرياضيات. هنا باش نرسمو مستقيم كنختارو جوج النقط. هذا المستقيم كيمر من اصل المعلم، ونختارو شي نقطه اخرى مثلا 1 1 2 2 3 3 الى اخره. المستقيم كيمر من اصل المعلم، نختارو نقطه اخرى مثلا 2 2 مثلا. النقطه الثانيه نرسمو هذا المستقيم هنا، مستقيم ديال طا. نزيدو نبدلو شويه. المستقيم ديال طا اللي عنده المعادله y يساوي اكس. حنا رسمنا المستقيم ديال طا، بقينا دابا انشاء الشكل. اذا اول حاجه غنبداو بها في الشكل. اذا غنشوفوا مزيان جدول التغيرات نديرو واحد القراءه، يعني ان الداله هي تناقصيه في المجال 0 1 وتزايديه في المجال 1 بلس انفيني. واحد الملاحظه مهمه هنا ردوا لها البال، انا ملي كتنعاد الداله المشتقه في واحد العدد، ملي تيكون عندنا واحد الصفر هنايا في الخانه ديال الداله المشتقه، اشنا هو التأويل الهندسي لان اف بريم ديال 1 يساوي صفر هندسيا. باش غادي ينفعنا هذا الصفر، باش غادي ينفعنا دابا هذا الصفر هذا في الشكل. يعني ملي كتنعاد الداله المشتقه في واحد العدد، ان المنحنى تيكون عنده مماس افقي. اذا فين ما تشوفوا هنا هذا الصفر في الخانه ديال الداله المشتقه، يعني كتنعاد في واحد العدد، ان نعرفوا ان المنحنى غيكون عنده مماس افقي. مماس افقي في هذه النقطه هذه اللي الاحداثيات ديالها هاد 1 3 على 2. اذا نشوفوا بعدا نمثلوا هذه النقطه ونرسموا مماس افقي. بالنسبه للافصول قلنا 1 ها هو افصول 1، والأرتوب 3 على 2 يعني 3 1.5 1.5. هنا نرسم واحد المماس افقي، مماس صغير مش كبير بزاف. مماس افقي لان ملي كتكون ملي كتنعاد الداله المشتقه وكتكون هنا سالبه موجبه، كتكون الداله اف تناقصيه تزايديه بحال هكا، تناقصيه تزايديه فهاد القيمه الدونيه تيكون مماس افقي. كذلك الا كانت الداله مثلا هنا، الا كانت الداله المشتقه هنا مثلا موجبه وهنا سالبه، الداله كتكون يعني تزايديه تناقصيه، كتكون عندها قيمه قصوى تيكون مماس افقي. وإلا كانت هنا مثلا زائد يعني كتكون الداله اف تزايديه وكتنعدم الداله المشتقه، يعني ان الداله اف ان المنحنى تيكون عنده نقطه انعطاف. اذا تيكون مماس افقي هنايا والداله تزايديه وكتنعدم الداله المشتقه في واحد النقطه، يعني المنحنى تيقبل نقطه انعطاف بحال هكا. ملي كتنعدم الداله المشتقه وما كتغيرش الاشاره، هنا تزايديه وهنا تناقصيه، نفس الشيء بالنسبه للتناقصيه. إذن هادو هما الحالات الأربعة اللي كتنعدم فيهم الدالة المشتقة. هنا ملي كتكون الدالة المشتقة
سالبة موجبة، هنا موجبة سالبة، هنا موجبة كلها، هنا سالبة كلها. إذا بالنسبة لهنا هاد النقطة هذه رسمنا مماس أفقي. مزيان نبداو دابا المنحنى. إذا كما كتلاحظوا هنا المنحنى غيبدا من الصفر، من الصفر هنا إلى من المحور الآتي غيبدا المنحنى كيتقسم في هاد لافاس هادي. نستعملو دابا الفروع اللانهائية. اشنو عندنا هنا الليميت اف لإكس عندما يؤول إكس إلى صفر بلس شحال كيساوي بلس انفيني. هاد السؤال جاوبنا عليه في الأول، أول سؤال في التمرين هو هذا. والتأويل الهندسي، التأويل الهندسي هو اللي غنستعملو في الشكل. اشنو لقينا في التأويل الهندسي؟ لقينا أن منحنى الدالة اف يقبل مقارب عمودي معادلته اكس يساوي صفر. اشنو هو هذا اكس يساوي صفر؟ هو محور الآلتين. محور الآلتين هو مقارب عمودي لمنحنى الدالة اف. إذا المنحنى غيبدا من الفوق هنايا كما كتشوفوا هنا الدالة تناقصية، المنحنى كيبدا من بلس انفيني. إذا الدالة تناقصية. ماشي مزيان. الدالة تناقصية هي احنا دابا رسمنا هذا الجزء هذا، هذا الشويه هذا الجزء هذا رسمنا المنحنى الدالة اف على المجال صفر واحد، هذه التناقصية. بقى لنا دابا على المجال واحد بلس انفيني. كنعرفوا أن الدالة اف تزايدية، ولكن كيفاش غتكون؟ الدالة غتكون يعني تزايدية، ولكن كيفاش غتكون تزايدية؟ خصنا نستحضروا بزاف ديال يعني النتائج باش نرسمو هنا. درسنا الوضع النسبي للمنحنى السي والمستقيم ديال الطاقة. شنو لقينا فيها؟ لقينا أن المنحنى يوجد فوق المستقيم، ولكن واش كيتقاطعوا؟ التقاطع ديال المنحنى مع المستقيم. يعني ملي درسنا الوضع النسبي حسبنا اف لي اكس ناقص اكس، شحال لقينا فيه؟ لقينا فيه 1 على 2 عامل ال دو اكس ناقص 1 لكل أس 2. وبما أن هذا التعبير هذا أكبر أو يساوي صفر، إذا المنحنى كاين فوق المستقيم. ولكن واش هذا التعبير هذا كاين عدم؟ نعم كاين عدم أكبر أو يساوي صفر. فاش كاين عدم؟ كاين عدم في عدد أو. علاش؟ لأن ال إكس ناقص 1 أس 2 يساوي صفر، يعني أن ال إكس يساوي 1، يعني أن إكس يساوي أو العدد أو. هذا يعني أن هذا الفرق هذا كاين عدم في أو. بمعنى آخر أن المنحنى الدالة اف والمستقيم دلتا يتقاطعان في النقطة التي أفصلها العدد أو. داكشي علاش كتبت العدد أو هنا في المعادلة. إذا المنحنى السي والمستقيم دلتا كيتقاطعوا في أو، في عدد أو. إذا ندير هنا العدد أو هنا في هذه النقطة هذه غيتقاطع المنحنى مع المستقيم، وغيبقى المنحنى فوق المستقيم، ما غاديش يهبط من تحت المستقيم، حيت بين ان التعبير هذا اكبر او يساوي صفر. يعني في هذه النقطة غيكون واحد التماس ما بين المنحنى والمستقيم، وغيبقى المنحنى دائما فوق المستقيم. وحاجة أخرى عاوتاني نقطة الانعطاف، أن المنحنى بين أن عنده نقطة انعطاف، هذه هي ديالها أو أس 2 الأفصول، والأرتب هو أو مربع زائد 1 على 2. إلا حسبناهم بالكالكولاتريس غنلقاو أو مربع هو 7.38، أو مربع زائد 1 على 2 هو 7.88. إذا هذا النقطة خصنا نوظفو حتى هو في الشكل. إذا هنا بالنسبة لنقطة الانعطاف 7.88، المهم أرقام كبيرة شوية ماشي مشكل. 7.88 7.38 في الأفصول هنا أو أس 2. وبالنسبة للأورتوب 7.88 هنا تقريبا أو أس 2 زائد على 2 الإحداثيات ديال نقطة الانعطاف. نمثلو هاد هذه هي نقطة الانعطاف ديال المنحنى الدالة في هذه الأفصول ديالها هو أو أس 2، الأورتوب هو أو مربع زائد 1 على 2.
مزيان. بما ان الداله تزايديه على المجال واحد بلس انفيني تزايديه، ومن هنا غيدوز هاد النقطه هادي والداله تزايديه وغيغير تقاعد في هاد النقطه. وبالنسبه لبي جوار بلس انفيني، بي جوار بلس انفيني عندنا هنا ديجا درسنا الوضع النسبي الفرع اللانهائي لمنحنى الداله بي جوار بلس انفيني، لقيناه انه يقبل فرع شبه جميع في اتجاه المستقيم ديالتا بي جوار بلس انفيني. اذا كيكون فرع شبه جميع. نكملو دابا الانشاء لهذا الشكل. نحاول نرسمو بشويه المنحنى الداله التزايديه. غيدوز من هاد النقطه هادي وغيبقى دائما فوق المستقيم. الداله التزايديه هنا غادي يوصل هاد النقطه غيغير التقاعد. هنا المنحنى عنده تقاعد موجه نحو الاراتب الموجبه. اون فوا غادي يوصل هاد النقطه هادي غادي يغير التقاعد، حيتاش باش يكون المنحنى عنده فرع شبه جميع في الاتجاه المستقيم ضروري خصو يغير التقاعد باش يبعد من المستقيم، حيتاش فرع شبه جميع كيبعد من المستقيم ماشي كيقرب ليه. غادي يغير التقاعد باش يبعد من المستقيم. ها هو بشكل تقريبي. المنحنى الدالي تناقصيه ثم تزايديه. هنا كاينه نقطه الانعطاف. فرع شبه جميع في اتجاه المستقيم بالمعادله y يساوي هذا سي دو اف سي كما سموه في التمرين سي. وصلنا دابا للسؤال رقم 6 المتعلق بالداله الاصليه وحساب التكامل. السؤال عنيف: بين ان الداله اش كبيره هي داله اصليه للداله اش صغيره على المجال صفر زائد ما لا نهايه. عندنا باش نبينو ان واحد الداله اش كبيره هي داله اصليه للداله اش صغيره، يكفي نبينو ان الداله اش كبيره قابله للاشتقاق على المجال صفر زائد ما لا نهايه، و اش بريم لإكس تساوي بوتيت اش لإكس. المشتقه ديال اش كبيره هي اش صغيره. بالنسبه لقابليه الاشتقاق ان الداله اش هي اكس الين دو اكس ناقص اكس، هي جمدان ومجموع دالتين قابلتين للاشتقاق. يعني مجموع داله يعني اكس داله حدوديه قابله للاشتقاق، الين دو اكس كذلك داله قابله للاشتقاق. اذا الداله اش كبيره هي قابله للاشتقاق. الداله اش كبيره قابله للاشتقاق على المجال صفر بلس انفيني، لأنها جدال ومجموع دول قابلة للاشتقاق. ولدينا quel que soit x partie à l'intervalle 0 plus l'infini h prime de x نسميو الاشتقاق هي x ln دو x ناقص x بريم يساوي. غنستعملو هنا المشتقة ديال الجدال. حنا عندنا x مضروب في ln دو x بحال اي فوا في هي x بريم فوا ln دو x زائد x فوا ln بريم دو x ناقص x بريم يساوي x بريم يساوي واحد، كيبقى لنا ln دو x زائد x مضروبة في المشتقة ديال ln دو x هي واحد على x ناقص واحد تساوي ln دو x زائد x مضروب في واحد على x هي واحد ناقص واحد. غادي نختزلو بواحد ناقص واحد يساوي ln دو x. إذا حنا لقينا أن اش كبيرة ل x بريم يساوي ln دو x اللي هي بوتيت اش ل x اش صغيرة. إذا اش ل x. إذا الدالة اش كبيرة ل x هي
دالة أصلية للدالة اش صغيرة على المجال صفر بلس انفيني. هذا بالنسبة للسؤال ألف. بالنسبة للسؤال باء، باستعمال المكاملة بالأجزاء بين أن تكامل من واحد إلى أ لن إكس أس 2 دي إكس يساوي أ ناقص ناقص 2. إذا غادي نستعملو المكاملة بالأجزاء دائما باش كنبداو المكاملة بالأجزاء نضع يو بريم إكس و بي دي إكس. نضع يو بريم إكس نختار جوج دوال، الدالة المشتقة والدالة الأصلية. يو بريم إكس هنا بالنسبة لبي إكس شنو هو الجداء اللي عندنا هنا؟ عندنا إلين إكس أس 2 وعندنا واحد، بحال عندنا جوج دالتين، الدالة الثانية هي واحد، يعني واحد مضروبة في إلين إكس أس 2. غنختار هنا في إكس هي إلين دو إكس كل أس 2 باش نحسبو لها الاشتقاق، إلين دو إكس كل أس 2. وهنا يو بريم إكس هي واحد، أنا ميمكنش نديرو العكس، ميمكنش نديرو هنا يو بريم إكس هي إلين إكس أس 2، لأن مكنعرفوش الأصلية، الدالة الأصلية ديال هاد الدالة هادي. دونك غادي نستنتجو الأصلية ديال واحد، إذا يو لإكس يساوي الأصلية ديال واحد ديال إكس، والاشتقاق ديال إلين إكس أس 2 من في بريم إكس يساوي 2 إلين دو إكس مضروبة في إلين بريم دو إكس. إلين بريم دو إكس هي واحد على إكس، إذا مباشرة إلين 2 إلين إكس على إكس. إذا غادي باستعمال صيغة المكاملة بالأجزاء أن التكامل من واحد إلى إلين دو إكس كل أس 2 دي إكس يساوي الصيغة ديال المكاملة بالأجزاء نديرو لها يو فوا في، اي فوا في بين معطوفتين، يو فوا في اللي هي إكس فوا إلين دو إكس، إكس فوا إلين دو إكس أس 2 من واحد إلى أ ناقص تكامل من واحد إلى أ ديال يو لإكس الدالة في الدالات، يو لإكس فوا في بريم لإكس، إذا إكس مضروبة في 2 إلين إكس على إكس. غادي نختزلو هنا، إلا درنا إكس مضروبة في 2 إلين إكس على إكس غيكون واحد الاختزال ما بين إكس و إكس، غيبقى عندنا 2 إلين دو إكس ديال إكس. بالنسبة للتكامل من واحد ل 2 إلين إكس، يعني هاد 2 عدد ثابت ممكن نخرجو من وسط التكامل، إذا كيبقى عندي التكامل من واحد ل إلين إكس دي إكس. بالنسبة للدالة الأصلية ديال إلين إكس راه بيناها في السؤال ألف، حيت بينا أن الدالة أش كبيرة اللي هي إكس إلين إكس ناقص إكس هي دالة أصلية للدالة أش صغيرة اللي هي إلين إكس. إذا الدالة الأصلية للدالة إلين إكس هي إكس إلين إكس ناقص إكس حسب السؤال ألف. هذا هو الدور ديال السؤال ألف باش نستعملو هنا باش نحسبو بها التكامل هذا. إذا يساوي إكس إلين إكس أس 2 من واحد ل ناقص هاد 2. بالنسبة للدالة الأصلية ديال إلين إكس قلنا هي إكس إلين إكس ناقص إكس، هي إكس إلين إكس ناقص إكس من واحد ل يساوي، هنا غادي غنعوضو بعد إكس ب هو الأول، إذا إلين كل أس 2 إلين أس 2 ناقص، إلا عوضنا إكس بواحد غنلقى إلين واحد، إلين واحد يساوي صفر، دونك ديريكتومون صفر ناقص 2 عامل لي نفس الشيء. هنا غنعوض إكس ب إلين إلين ناقص ناقص غنعوض عاوتاني بواحد، غنلقى هنا صفر ناقص صفر، وناقص مع الناقص غتكون هي زائد واحد. هنا تساوي، هنا إلين يساوي واحد وكيبقى عندي هنا هنا إلين كذلك كيساوي واحد، غيبقى ناقص يساوي صفر، كيساوي صفر، وغيبقى هنا واحد، غيبقى واحد هنا، دونك غيبقى هنا ناقص 2 في واحد هي ناقص 2، إذا ناقص 2. إذا هذا هو التكامل من واحد ل
إلين إكس أس 2 دي إكس تساوي أو ناقص 2. هذا هو الجواب ديال السؤال هذا. بالنسبة للسؤال ج، أحسب بسنتيمتر مربع مساحة حيز المستوى المحصور بين المنحنى سي والمستقيم دلتا والمستقيمين إكس يساوي 1 و إكس يساوي أو. إذا بالنسبة للمساحة ديال هذا الحيز، نشوفوا على هذا الحيز داكشي علاش خليت هذا المنحنى ما مسحتوش، حتى نشوفوا هذه المساحة هنا في الشكل. بالنسبة للحيز المحصور بين منحنى الدالة اف، المنحنى الدالة اف والمستقيم دلتا والمستقيمين اللذان معادلتهما إكس يساوي 1، يعني إكس يساوي 1 و إكس يساوي عدد أو. إذا بالنسبة لهذا الحيز هو هذا وهذا. يعني الحيز المحصور بين منحنى الدالة اف والمستقيم دلتا والمستقيم إكس يساوي 1 و إكس يساوي أو. إذا هذا الحيز اللي بغينا نحسبو المساحة ديالته. إذا بالنسبة لهذه المساحة كيفاش كنحسبوها؟ يساوي تكامل من 1 إلى أو، من 1 إلى أو. غنستعمل القاعدة باش كنحسبو مساحة الحيز المحصور بين المنحنيين. هنا بين المنحنى الدالة اف والمستقيم، المستقيم حتى هو راه منحنى، يعني منحنى الدالة اف والمستقيم دلتا. يعني كما كتلاحظوا هنا أن المنحنى سي يوجد فوق المستقيم دلتا. إذا شنو غنكتبو هنا؟ اف لإكس ناقص إكس، اف لإكس ناقص إكس، لأن اف لإكس ناقص إكس موجب في المجال 1 أو. دي إكس فوا يو آ. يو آ هي وحدة قياس المساحات. بالنسبة ليو آ شنو هي؟ يو آ هي منظم إف منظم جي. عطاونا في الأول الوحدة هي 1 سنتيمتر، يعني معلم متعامل منظم و إف جي الوحدة هي 1 سنتيمتر، بمعنى منظم إي يساوي 1 سنتيمتر ومنظم جي يساوي 1 سنتيمتر، يعني أن يو آ هي 1 سنتيمتر مربع. إذا غنعوضو في الآخر يو آ 1 سنتيمتر مربع. إذا غنحسبو إف لإكس ناقص إكس شحال لقينا فيها؟ تساوي، ملي جا حسبنا إف لإكس ناقص إكس لقينا فيها هي دونك هنا غنحسبو هي 1 على 2، دونك يساوي التكامل من 1 حتى ل أو. إذا التعبير هذا غنوصلو سيبقى لينا 1 على 2 1 على 2 ناقص إلين دو إكس زائد 1 على 2 إلين إكس كل أس 2 ديال إكس فوق يساوي. غادي نكملو الحساب. هنا بالنسبة هنا الأصلية هي 1 على 2 هي 1 على 2 إكس، والأصلية ديال إكس ديال إلين دو إكس نحسبها السؤال هذا. الأصلية ديال إلين دو إكس هي إكس إلين إكس ناقص 1. وبالنسبة لهاد 1 على 2 إلين دو إكس راه ديجا حسبنا هاد التكامل. دونك أول حاجة غنفرقو بعد التكامل على هاد المجموعة، نستعمل الخطة ديال التكامل، يعني كيساوي التكامل من 1 حتى ل 1 على 2 ناقص ولا دي إكس ناقص تكامل 1 حتى ل إلين إكس دي إكس زائد 1 على 2 تكامل من 1 حتى ل إلين إكس كل أس 2 دي إكس. نديرو الحساب هنا. إذا المساحة تساوي بالنسبة لنا 1 على 2 الأصلية ديال 1 على 2 هي 1 على 2 إكس من 1 حتى أو ناقص الأصلية ديال إلين دو إكس هي إكس إلين إكس ناقص إكس، هي إكس إلين إكس ناقص إكس من 1 حتى أو زائد 1 على 2. بالنسبة لإلين دو إكس التكامل من 1 حتى ل أو إلين دو إكس أس 2 هو اللي حسبنا في السؤال باء، لقينا فيه أو ناقص 2، يعني هاد التكامل هذا كيساوي أو ناقص 2. إذا 1 على 2 عامل لي أو ناقص 2. كنكملو الحساب.
نعوض هنا، نعوض اكس ب او. اذا 1 على 2 عامل لي غنعوض هنا اكس ب او ناقص 1. شي نعوض هنا اكس ب او غنلقى 1 على 2 او ناقص 1 على 2 في 1. اذا 1 على 2 عامل او ناقص 1 ناقص. كذلك غنعوض اكس ب او ln دو او ناقص او ناقص. إلا عوضنا اكس ب 1 غنلقى 0. إذا 0 ناقص مع ناقص هي زائد 1. زائد 1 على 2 عامل ل او ناقص 2 يساوي هنا 1 على 2 او ناقص غنشرها ناقص 1 على 2 ناقص إلى او يساوي 1 كيبقى او ناقص او يساوي 0. دونك غيبقى هنا في وسط الأقواس يساوي 1. دونك ناقص 1 ناقص 1 زائد 1 على 2 او ناقص هنا 1 على 2 في 2 يساوي 1 يعني ناقص 1. الاختزال هنا ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2 يساوي هنا 1 على 2 او زائد 1 على 2 او يساوي او. علاش هنا المقام واحد هو 2 او زائد او هي 2 او على 2 يساوي او. ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 1 على 2 يساوي او. ناقص 2 في 2 هي 4 يعني ناقص 5 على 2 ناقص 5 على 2. إذا المساحة هي او ناقص 5 على 2 سنتيمتر مربع. إذا هادشي كله خصنا نضربوه في يو ا. نضربها في يو ا إذا يو ا هي 1 سنتيمتر مربع. إذا المساحة اللي بغينا نحسبو هي القيمة ديالها تساوي او ناقص 5 على 2 سنتيمتر مربع. يعني كملنا دابا الأسئلة ديال الجزء الأول اللي متعلقة بدراسة الدالة. بقى لنا الجزء الثاني اللي فيها المتتالية المرتبطة بالدالة.